حنا عند الله. الله. مرحبا بالله عيشه، تفضلي تفضلي. سي ابراهيم الله يعطيك الستر، بغيت نطلبك واحد الطليبه. مرحبا، طلبي اللي بغيتي. هي طولات البارح وصبحت مريضه بزاف، خاصنا نديوها للسبيطار. وكي غادي ديروا؟ ياك اخويا عندك التراكتور؟ كاين موجود. وشو كيدير لنا الله يرحم لك الوالدين؟ عيشه اللي طلبتيها التقضى، عرفتي لقيتي ملكه يلاه خرجت. إلا كان سميتو كنت كنصاحبك راجل يا الشماته. بو لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قالك الا بغينا ندفنوا المرحوم خصنا نتسناو الترخيص يخرج لغدا. المهم تدفن. عاش. نعم لالا. شنو هادشي؟ وجدت لك هاد الشيك، صرفو باش دير العجز وتعاون به راسك. ما تحشمش. الله يرحم لك الوالدين. خاصك تفهموا راه خدو غتقلبوا على سبيطار خصكم خريطة هي. كي غادي نديروا بها حنا؟ فين غادي نديوها؟ فين مالكم نتوما مالكم؟ بنت مريضه بزاف خصنا نديوها للسبيطار مدام. اختي خاصنا تراكتور. انا غنمشي نجيبها. شي مدام الله يجازيك بخير، فين غتمشي تجيبي انت التراكتور؟ انا اللي غندبر عليه. غنمشي معاك. لا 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 غتبقاي هنا ما غتمشيش. شوف عائشة انا اللي غادي نمشي معاك، يلاه معايا. شد هادو يقدروا ينفعوك في شي حاجة. وانتي من جبتيهم؟ تركتهم لابراهيم نهار اللي مشيت نطالبو على التراكتور اللي يطو، وبقات حنصص فيا. صافي راني عارفاها الاولى فيا، ولكن راه سرو. وزيد بارك الله فيك مع الطريق. اش باغي دير دابا؟ ياك عندنا السوارت، ويلا نجربوه في التراكتور. انت دابا حسن انت غنقول بسم الله وطلع التراكتور démarrer وركب وسير، ولا ما كانوش جاولو ولا شدوا ولا حصلونا وخلاو ضربونا نبانو حنا شميت. وفين عمر عبد الرحيم بوقال كيخاف شي حد؟ ياك انت باغي تدخل البوليس غير باش تخلع البشر. كان عبد الرحيم، كان مشى عبد الرحيم اللي كان اللي كتعرف حتى مشى. لا عبد الرحيم باقي، هو دخل البوليس ولا ما دخلش، ما يخاف من حد، الرجولة. والله العظيم لا عندك الحق. يلا استنى. ما باغيين تخونوا التراكتور بلا سوارت، ها؟ صحابكم سوليكس. الله ينعل جد بوكم الكلب. بلاتي تنخرج والله ما نتفك معاهم. واش هذاك بنادم هذاك باقي عاقل لك الايام ما تسوليكس. دابا قول لي هاد السوارت اللي ما كانوش ديال التراكتور ديال اش غيكونوا؟ ها؟ ولا ديال اش غيكونوا زعما؟ تبعنا حسن. اتقعدا يا قلت لكم نهار تلاقى معكم والله ما نتفاق مع ابوكم. هاكا حسن، هاكا ربط لي هذا. اش واقع؟ يلا عباد الله دخلوا، يلا زيد سكتني، يلا بعدكم لا تخافوا، يلا يلا عباد الله خو حملوا هزوا رزقكم، راه ديالكم داك الشيء. قلت لك زيد، يلا تاخذ الحوايج. التفسخ يهدم حمار بوك. انت مصيفط ليا عيشه في ديك الحالة، ما كتعرفش عيشه اش كتعني ليا انا؟ ها؟ يلا فسخ فسخ يا الجدر يا المسقي بالبول. اعطيني السوار ديال التراكتور. اطلق اطلق. يلا زيد قدامي، غنشوه بوك قدامي والله. زيد غادي ندمك على هادشي اللي كدير فيه. هادشي باش تعلم ما تبقاش تشر عباد الله. نتوما غادي نعقل عليكم واحد بواحد وغادي نتحاسب معاكم. عطاوكم التراكتور؟ هي كتعطى شي حاجة فابور. انا راه عمري عرفت حاسها الراجل حتى اليوم. واه زيدو زيدو خلاص للسبيطار. غنمشي معاكم. لا بقاي تماك، فين غتمشي معانا؟ وقف حسن، وحسن وقف. طلع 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 طلع. ما السبيطار سد اليوم؟ كيسد اليوم. ولا تشوف فين غادي بالسلامة؟ المدينة. حنا دابا الا مشينا للمدينة غتموت لنا الدريه. وقال زيد انا عارفه فين غنمشيو. حسن رول اخويا رول. نقوم نتسنى واني جاية. الخير اسيدي. مساء الخير مدام. عافاك شوف لي شي طبيب لهاد البنيته راه مريضه. نزل عندنا في l'hôtel؟ لا. سمحي لي مدام، ما عندنا حتى شي طبيب هنا. الله يعطيك السر لما عاوني، البنت مريضه بزاف. مدام راه قلت لك ما عندناش. مالك كتهز عليا يدك؟ صافي انا ما جالساش في هاد l'hôtel تحقرني. في خبرك السكنة اللي هازه تخدم عامين وما تشريش. يلا عيط من الدساره. مدام راه قلت لك ما عندناش ما عندناش. ما عندكمش؟ Ah bon. اش هادشي؟ دكتور بناني، دكتور براده، دكتور المسفر، شنو هادو؟ مونيتورات ديال ski. يلا عيط. مدام غادي تخرجي ولا غنعيط على البوليس؟ بدلتو كنت هضره ديموداو. الو دكتور بناني، واحد السيدة عندها واحد التربية مريضه لها بزاف، الا كان ممكن دوز عندنا. ميرسي سي. باقي عندي واحد الطلب اخر. مرحبا. بوقال كل الناس تدخل، الاطباء كلهم لداخل. ولا عنده الكبده والمعده والمصرانه الزايدة وابو حمرون، الطباء كلهم هنا، يلا معايا. ولا هضر معاكم شي واحد، حنا غنخدموا التركي. صوروا راسكم واش حنا مع السبوعه ولا مع الرنب. قال لك الدريه ما عندها باس، غير خصنا نهبطوا شي سبيطار نحيدوا لها داك البرد من وتكون بخير. فين بات البنت؟ سمعت بلي هي غادي يجي، وانا راه عيطت على بنت خالة حمد المرضى مع اخت حسن، غيصيفط لنا غدا ان شاء الله ال dépannage، كلشي غيدوز بخير. عمره ما مشى معايا عند الطبيب. عمره ما شجعني نولد، ما كانش باغي الولاد كاع، صاحب مع مرة أخرى. ها هو دابا مات، عمرني ما غنسمح ليه. كنت باغي نقول له راه كنكرهو، باللي باقا كنبغيه وما عمرني ما غنساه. كرة وجهي حالته ما درتش mascara waterproof. انا لا هي ضايعة لك شوية هنا، ولكن راهي باقا مزيان لاصقه. شفتك انت زعمتي، سير دخل الحواله يمشيو يموتوا بالبرد، سير. مدام نسيتي باليستك. خليها عندك بالصحة. غنسميوها ليلى على سميتك. ميرسي. عيش. بوسه. مدام حطيهم داك ابراهيم راه غادي يدعيكم. ما تخافش، عندي جوج محاميين ما عندهم ما يدار. مشينا الدراري. يلا. وافقك الجو مدام التازيه، تظنكتي على العفريته. مدام العبيدي عافاك. يلا عيشه طلعي في حالك وتقعدي انت ولفتي وغتبقاي هنا. يلا مدام. بصراحة مع أديب سليكي. ورجعنا لكم مستمعينا، دائما نواصل برنامج بصراحة على راديو بلوس. مدام العبيدي، انت عشتي هذه التجربة مع هاد الناس عن قرب وعشتي معاهم المعاناة اللي كيعيشوها في هذه المناطق النائية، كيفاش يمكن توصلي للمغاربة هاد الصور اللي شتي واللي عشتي؟ هاد التجربة ما كتعاودش، هاد التجربة خصها تعاش باش تشوف بعينيك وتحس. خوتنا مكرفسين وخصنا نعاونوهم. ولكن هاد الناس هادو الى جانب هادشي اللي درتو معاهم الله يعطيكم الخير، عايشين معاناة كبيرة، ما عندهم مدارس، ما عندهم مستشفيات، ما عندهم طرقان، ما عندهم ماء، ما عندهم ضوء. اشنو ممكن تقدموا نتوما؟ نتوما ناس لاباس عليكم تبارك الله، عندكم الفلوس، عندكم الامكانيات، الله يزيدكم، يعني ما حازنكمش. اشنو ممكن تقدموا لهاد الناس من المساعدات؟ هاد الناس بعدا ils ont besoin d'amour. دابا رجعوا صحابي، غنبقى ديما نمشي نشوفهم، وغنأسس جمعية العبيدي للأعمال الخيرية باش نوقفوا على بناء الطرق والمدارس.